يا خيمة أو عمود ورافع البيت، أو يا شمعة بيتنا وتضوي انت تعبنا، أو ردنا بلكي شوية نوفي، أو لكن ما وصلنا اللي تعبته. علمتونك عمر شايلنا واحنا صغار، أو لجلنا الحيل حتى الحيل بعته. ما أذكر قبل مرنا وقت بيعوز، لزمت العوز بويا انت وكسرته. يا من فدوة نروح لعمرك اللي راح، والشيباتك اللي طلعن بسكته. خذاك الشيب بويا والسنين هواي، خلصن وانت طعم الراحة ما شفته. وهنا الفاقد ابوه محروم من حنان الاب، شي يقول؟ يا ابويا مو وقتها روحتك هاي، يا ابويا مو وقتها روحتك هاي، بعد نحن بحنانك ما شبعنا. شنو هالغيبة هاي وليش بعدك طال؟ لا شفناك لا صوتك سمعنا. خذاك الموت هيجا ما خذانا وياك. شنو مخلينا نتسلى بدمعنا؟ يا عمر البعد من دونك نعيش، يا عمر البعد من دونك نعيش. تطشرنا وبعد شي مشى منا. يا رافع بيتنا بيام الثقال، بلياك انهدم واحنا انهدمنا. حاولنا اوردنا بدونك نعيش، صعب الدنيا والها ما قدرنا. لاوتنا ولوتنا وطحنا للقاع، وبعد جفوف ابونا من يلمنا، وبعد جفوف ابونا من يلمنا.